شيء طبيعي، شيء طبيعي يفوتوا الجيش وين ما بدهم، ويفوتوا الجيش ياخذك وهو فيش محتل، هو اسمه محتل يعني جاي لي من بلاد الأوروبية وهذا زتينهم عنا، وفيش رقابة عليهم، فيش محكمة عليهم، فيش شيء. يعني انت في عندك تقريبا أشبال الضفة لحالهم عندك 72 أسير شبل، بحكيش عن الكبار، بحكي عن تحت 18 سنة. فاهم علي كيف؟ تحت 18 سنة. طب هذول انت بتجيب لي ولد صغير عمره 14 سنة حجة انه مراجد عليه. طب بأي قرار دولي تجيب طفل عمره 14 سنة تحطه بالسجن سنة وسنة ونص انه مراجد عليه؟ بأي قرار دولي؟